projet et une agilité, cette agilité qui va continuer, j'espère, si on a votre confiance. En général de la PIB pendant la période 2018-2020. Des visions, une vision avec quelques déclinaisons. Important, c'est, je pense que vous me connaissez avec ma casquette de militant. J'aime mon pays. Et j'avais besoin de me réunir avec des confrères. Et chacun de nous va pouvoir doubler, voire même tripler son chiffre. Ils ont créé en nous le désir de... خدمنا على اوراق كثيره. الورش الاول هو التكوين، يعني التكوين في 9 اشهر، واحد اتفاقيه مع لابيك، تكوين ايضا بفضل واحد اتفاقيه مع الحكومه البلجيكيه وايضا الحكومه الالمانيه، لان احنا عارفين بان في التكنولوجيا الحديثه يعني كاين واحد خصائص كثير بالنسبه لي كومبيتونس يعني في التكنولوجيا الحديثه. الورش الثاني اللي خدمنا عليه هو لايتكس، يعني خلقنا واحد المعرض جديد في 2016، درنا 4 ديال الدورات، 2 في الدار البيضاء و2 في الرباط، وكنا كنستقبلوا اكثر من 20 دوله افريقيه. الورش الثالث اللي خدمنا عليه اللي اشتغلنا عليه هو لوشورين، يعني ترحيل الخدمات. وقعنا اتفاقيات مع جيماس ومع لاميكا باش نقربوا الحلول ديال التقنيه الحديثه الى صناعه الطيران والصناعه ديال السيارات. الورش يعني الرابع والخامس هو لي ستارت اب، فتحنا الابواب ديالنا لي ستارت اب وضمنوا معنا اكثر من 30 ستارت اب، وقدمنا واحد التوصيات اللي غيدوزوا في يعني في لاشار دانفستيسمون ان شاء الله اللي هي دابا في البرلمان. واخيرا في اخر يعني المحطه في ديسمبر خدمنا على واحد ريكومونداسيون بيبر اللي فيها تقريبا 100 مقترح اللي قدمنا للوزاره الوصيه ورئيس الحكومه، وكنتمنوا ان شاء الله على الله باش الاستراتيجيه القادمه ديال 2020 2025 ياخذوا بعين الاعتبار هاد المقترحات ديالنا. الرئيس الجديد خصو يعني فيديري، يعني اللي مهم هو يكون عنده ليكيب يكمل على يعني هاد الاوراش اللي مفتوحه، ويعاود يعني يفتح اوراش اخرين ويحاول يستقطب اكثر عضو. حنا تبارك الله دابا اكثر من 200 عضو، ولكن مازال كاينين مقاولات اللي يمكن لهم يلتحقوا بنا. احنا على فوا فرحانين بهذا لو ريزولتا، ولكن تبعنا واحد المسؤوليه كبيره اللي غتبدا غدا ان شاء الله. حنا قدمنا واحد البرنامج فيه 5 ديال لي بروغرام، 5 ديال لي بروجي اللي هما مهمين بزاف. اول برنامج هو برنامج كي ديدي او ممبر ديال لا بي بي باش نكبروا لي زوبورتونيتي دو مارشي. عندنا دان كوتي دي زونتربريز اللي خاصهم لا ديجيتاليزاسيون كاينين في ديفيرونت ريجيون دو ماروك. حنا غنمشيو نتلاقى معاهم avec la coopération Inch'Allah de la CGM, je veux que les membres ديالنا مع les autres entreprises باش يكون واحد الشراكه وتكون واحد الخدمه بيناتهم. هذا الاكس مهم بزاف لحقاش بلادنا والشركات ديالنا خاصهم بلوس دو برودكتيفيتي اي دو كومبيتيتيفيتي فيزافي ديال الشركات في دول اخرى. داكشي علاش مهم بزاف. حاجه ثانيه هو حنا كما شفنا في لو باسي كاين مجموعه ديال الشباب في الدومين ديال الانفورماتيك اللي كيمشيو للخارج، دونك لازمنا نكبروا لو باسان ديال لي انفورماتيسيان او ماروك بواحد المبادره اللي هي كتخلي تشوفي لا كونفيرسيون ديال لي جون ديبلومي دون لانفورماتيك. ثالث حاجه هي لو لوبينغ. حنا اليوم كفيدراليه قويه بلي ممبر ديالنا اون بيز ابوبري واحد 30 مليار. لازم ان الحكومه ديالنا تسمع لينا ودير واحد لي لوا باش تسهل البيزنس بور لي ممبر ديال لا بي بي اي بور لا ديجيتاليزاسيون اون جينيرال. دونك حنا متعزمين اننا نمشيو بمقترحات اللي يكونوا واجدين، مقترحات اللي غنخدموا مع دي زافوكا وغنحطوهم اي اون فا فير دو سيفي ان شاء الله جوسكا كو سا مارش. لا داتا يعني هذا شيء مهم بزاف. اجوردي الدومين ما عندناش فيه بزاف ديال لا داتا. حنا بغينا نصاوب واحد لوبسيرفاتوار ان شاء الله اللي غادي يجمع لنا لا داتا اللي غادي يخلي المستثمرين اللي في الخارج يعرفوا شكل سيكتور غادي يمشيو فيه، ولي ممبر ديالنا حتى هما يمشيو يشوازيو لي سيكتور اللي غيخدموا ليهم لو بلوس. واخر حاجه عندنا كمان واحد السمعه كبيره لا المجال الافريقي بغينا نكبروها ونديروا واحد الفيدراليه ديال مجموعه ديال لي زابي بي على النيفو افريكان تخليو لي ممبر ديالنا ان شاء الله يبانوا اكثر وتجيهم plus d'opportunités de marché. Et comme on dit, l'Afrique doit faire confiance
à l'Afrique. كما قلت لكم في الأول هذه مسؤولية كبيرة. سي فري كو الفريق فريق شاب، ولكن معنا اوسي ناس اخرين اللي عندهم واحد الاكسبيرونس كبيره اللي غادي نخدموا معاهم يد في يد، وحنا مستعدين نخدموا مع الفرقه الاخرى، لان à la fin de compte la PB est une famille. La PB elle est pour ses membres et j'espère ان شاء الله كلشي يكون مزيان. Voilà, شكرا.